خوش شمرونه شمرة هنا بالعشاير، شمرونه شمرة معدله. خلنا اضبط على اهل العشاير غاد بالولايه، ما حد يحترمني. خلنا اضبط عليهم. شنو اليوم ماكل لا دراجة كلك لا شي. خلنا نكبرنا واحد نسجل بيه موقف، حتى لو نخبرنا تاير تاير. هسه انا مليت من العشاير، خلنا نروح للولاية، اذا اشوف انا صاير ما صاير غادي. يا الله. عمي. ما عم وين وين عم رايح؟ رجال فقير ورايح للولاية. شاوذا فقير شنو هي يعني دراجتك بيها اوراق عمي؟ لا والله. شايل هويتك عمي؟ لا والله بس تونا مشتريها وعلي. ايش ما ادرينا بيك عم، انت يجوز مفخخ، يجوز شايل حشيشه. فتشني بس اوراق ماكو والله. اطبق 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 هنا، اطبق دراجتك. يلا للحجز للحجز. ما بيها مجال؟ ما بيها دوب، للحجز. يلا مشكور. يلا هنا بيها موقف. روح اوقف يمك اوقف. والله. هسه انا من هاي النقطة مليت، خل اروح لغير نقطة اذا يشوفونهم يفتشون عدل ولا. يا علي الفحل. يا الله. هوب عمي هوب هوب. ها عمي. وين رايح عمي؟ وياكم بنفس النقطة. ومن قال؟ كنت بليف وهسه صرت بباء. اجيت اشوف انا شو محتازين ما محتازين. كلش؟ كلش وياكم. دراجتك اوراق؟ العريف علاوي وياك. جاوذا العريف علاوي، هنا القانون يمشي حتى على ابوي. اسمع، انا ابو النقطة مالتك. جاوذا ابو النقطة. جاي اشوف انا شو انت محتاج. تحترم القانون لو ما تحترم؟ طبعا احترم القانون، شلون وين ما اوراق احترم؟ دراجتك؟ هكذا اوراق. وينهن؟ نسيتهن بالنقطة مال اليف. نسيتهن؟ إيه. اطبق بعد عين هنا اطبق. مو هذا الحكي راح أطبق تتندم عليه. لو تشمرني يم اهلي. ها. والله اطبق. شلون لك؟ خلي الحكي هذا يفيدك. اطبق لك الدراجة وشو القانون على الجميع حبيبي. شو ايش راح اسوي بك؟ راح تتندم على هذا الحكي.